قبل كنت عارف حالي as a photojournalist، هلا صرت اقول I'm a war crime survivor. انا ما كنت بتخيل بحياتي انه العالم تصير تعرفني، لانه انا صرت الصوره، انا صرت قدام الكاميرا وكل العالم حضرت وسمعت صريخي. انا كنت بتخيل انه في شيء رح اشتغل عليه as an assignment، العالم رح تعرف صوري. كان عندي باشن كتير كبير للصحافه وللي عم بعمله، واحلام كتير كبيره. بس للأسف كله تغير بعد أكتوبر 13. بتذكر أول شيء قلت لهم إياه للزملاء على الديسك، إنه إذا بصير شيء بلبنان أنا بدي أنزل، وبدي أكون جزء من هالتاريخ. بدي أكون عم بشتغل يعني وثق القصص اللي عم بتصير بأرضي ببلدي. لو وصلنا لأكتوبر 10 بدق لي ماي باص وبقول لي جاهزة تنزل على لبنان؟ قلت له أكيد. ولا واحد فينا فكر للحظة إنه بهيدا النهار بأكتوبر 13 رح يصير شي هالقد كبير ورح يتم استهدافنا كصحفية. هي مش الحرب اللي غيرت لي حياتي، هي الاستهداف المتعمد اللي غير لي حياتي. من وقتها ما صارت الخبرية نحن بعدنا هونيك، بعدنا يعني هو قطع سنة بس نحن بعدها ما تغير شيء. نحن بعدنا عم نتعالج وبعدنا ما رجعنا لحياتنا الطبيعية، بعد عنا مشوار. ف ايه وقفت حياتنا. انا خسرت اجري، بدي اتعود على حياة جديدة. كيف تتأقلمي مع هالحياة؟ انه اوكي بتركبي بروتاز وبترجعي وبتمشي وكل شيء، بس ستيل في شقفة منك راحت، وفي حدا قصدا اخذها لهالشقفة. ما قادرة احس بحالي من جوا، ما قادرة بحس بهيدا الشيء من جوا. في هيك شيء بينطفي جواتي، بتفقد الثقة بكل شيء بالمجتمع الدولي، بالقوانين اللي كنت تعتقدي ان هن رح يحموك كصحفية. ايه بتفقد الامل بكل شيء. في غضب وقهر كتير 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 كتير. وانا بس اذا في شيء بتمناه هو انه يجي نهار انا فتح عيوني واوعى بلا هالقهر والغضب. اذا بيرجع في الزمن اكيد برجع بنزل وبغطي حروب. هذا كان حلمي من انا وصغيره. انا نهار اللي بقدر برجع اوقف وامشي واحمل كاميرتي وارجع لشغلي وارجع اعمل القصص اللي انا كنت حبها، هيك بكون انا انتصرت.